السلام عليكم خوتي، ان شاء الله راكم ملاح، صحتكم لاباس بخير bien. والله يا خوتي كنت ندور في الفيسبوك، حبيت نشارك معاكم هذا المنشور هذا لقيتو راهو دايرو بشير. هذا واحد اسمه بشير وكاتب: خلال دقائق فقط الأهلي السعودي يقدم عرض براتب سنوي يبلغ 100 مليون يورو للتعاقد مع رياض محرز. هاتريك، الأهلي يقدم عرض محسن للوكا مودريتش بعرض يضاهي العرض الذي تقاضاه بنزيما. est-ce que هادي كاينه منها خوتي؟ على كل حال انا رايي، يا رايي محرز والله غير يروح، معليش ماشي الاهلي، لو كان يروح لفرنسا قاع يلعب، parce que مع غوارديولا انا ما درنا والو، ماهوش يدخل فيه وقرطو قرطو قرطو بزاف بزاف، كلاتو القاريطة يا خويا. فخر الدكة بدون منازع، grand joueur، qualité اللي عنده الله يبارك، les qualités اللي عنده، les capacités، technicien، فنان، مع الاخر ما يدخلش. en tout cas ان شاء الله مع الريال، ان شاء الله مع الانتر يدخل هكذا ويفرحنا يا خوتي، وان شاء الله يديها. وكتبوا لي في التعليقات يا خوتي، est-ce que كاين منه هذا الخبر ولا ما كاش منه؟ هاي السلام عليكم. هاي هنا تانيك: الاهلي السعودي يرفض عرض رياض محرز ومحرز يرفض مرة اخرى. ما فهمتش، فهمونا اذا تفهموا، فهمونا برك الله يستركم. السلام عليكم.